المثل بيقول رب صدفة خير من ألف ميعاد. في ناس كتير ما بتآمن بالمصادفات، بس القدر هو خريطة سرية ما حدا بيعرف شو مكتوب فيه، ونحن رح نعيش هيدي التجارب بحياتنا بالوقت المناسب وبالطريقة المناسبة. بس دايما علينا نتذكر أنه لازم نستفيد من هيدي الأمور حتى نحسن حياتنا للأفضل.